السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم على خير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم 5 فيديو جديد واكيد من ماغازان كونفور اند اليغونس. وكالعاده معكم ياسمين. مرحبا و100 الف مرحبا بالمتتبعات الزوينات ديالنا اكيد في مكانه. مرحبا بكم. لا فيديو ديال اليوم فيديو سبيسيال. لا شنقول لكم، لي شوز كيوت، داكشي الزوين البسيط اللي فيه ثمن زوين، شي حاجه ا بيتي بري. اليوم فيديو سبيسيال البزيطمات، لي بورتفوي، تواشا وداكشي. المهم اليوم راه كنصور لكم فيديو دابا مع 9 الليل. قلت تخوى شويه الدنيا، ما عرفتش واش خوات ولا لا، باقا كنسمع الصداع باش نقدر نصور لكم فيديو من المغازان. شحال ما صورت لكم شي فيديو من المغازان. الفيديو الاخر كنت صورته لكم من الدب. يلا البنات ما نطولش عليكم، مي كنبغي نعاود نذكر بالعنوان، حيت تقريبا جو بونسي 3 فيديو الاخرين ما عطيتكمش العنوان، وكنلقى بزاف ديال لي كومونتير فين جا المحل. حنا كاينين في جوهره سيدي مومن اون فاس مع الجامع ديال جوهره، جامع جوهره. كنعاود نذكر باسم المسجد جوهره ماشي الرحمه. ها نتوما البنات، علاش كنعاود ناكد؟ حيت بزاف الناس كيجيو الشارع الكبير د جوهره كيمشيو نيشان حتى لرون بوين، تما كاين مسجد الرحمه، صافي كي الا جاو في الطاكسي ولا طوموبيل كينعتو لهم تما. مي راه حنا ماشي حدا مسجد الرحمه، حنا حدا مسجد جوهره. نعطيكم النعت باش ما تدوخوش. مين كتجيو على الشارع الكبير د جوهره ما تمشيوش حتى لرون بوين، غير في الاول ديال الشارع كتلقاو لا بنك اوف افريكا شوكيه في الشارع ديال جوهره. في الاول من كتجيو على لوطوغوت طلع ديال عين السبع كتخرجوا نيشان للشارع ديال جوهره. سي بون البنات، نتمنى ما نكونش دوختكم. هذاك الشارع الكبير د جوهره كتلقاو بنك اوف افريكا شوكيه، كتدخلوا مع ديك الزنقه نيشان كتلقاو جامع جوهره. وحنا راه كاينين اون فاس مع الباب ديال الجامع ديال الكبير، الباب الكبير د الجامع. حنا راه فوق الساحه اون فاس معاه غتلقاو بانو في كونفور اند اليغونس. مرحبا بكم اكيد. وندوزو للتواشا وداكشي، وخليكم معايا ونذكركم راه كنديروا التوصيل لجميع المدن المغربيه. المهم كنحاول ما نسالكم حتى شي معلومه، وإلا نسيت شي حاجه خليو لي كومونتير، راني كنجاوب على جميع لي كومونتير، ولو نجاوبكم غير بقلب زوين بحالكم. ما يمكنش نقرا شي كومونتير وما نجاوبش. وشكرا لكم اكيد. يعني كنقول دائما من مادام الانسان كياخذ من وقته ويكسب لك واحد الكلمه زوينه ومشجعه، اكيد ضروري خاصو يلقى منك الجواب ولو غير بواحد القليب. المهم كنعاود نقول لكم شكرا وندوز معاكم للتواشا وداكشي. شوفوا معايا البنات التشكيله ديالنا اليوم ما شاء الله تشكيله كبيره، وكيف قلت لكم حلقه سبيسيال ديال لي بورتفوي، لي بورتموني، البزيطمات، شي حاجه يا سلام. والاثمنه اكيد غادي تعجبكم بزاف. يعني درت لكم واحد الاثمنه زوينه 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 بزاف بحالكم، حيت اكيد تستاهلوا. شوفوا ركزوا معايا، شوفوا لي هاد الديزاين، شوفوا معايا لي كولور اللي فيه، لا كولور روز، لا كولور كراميل، لا كولور روج، لا كولور روز ولا كولور نوار. هانتوما الثمن نورمالمون 25 درهم، مي غادي يبقى لكم نتوما ب20 درهم. هاد البسطام هذا ب20 درهم البنات. هادي راه ما كايناش، هادي ما كايناش غير عند كونفور اند اليغونس. وخليكم معايا باش نعطيكم البسطام كيفاش داير من الداخل. شوفوا معايا هانتوما سنيسله هنايا، وكاين هنا دي بوش من هنا ومن هنا، وهاد السنسله الكبيره اللي كتجمع البسطام. وندوزو لي زوطخ ديزاين، وخليكم معنا وما تمشيو فيه. ندوزو نكتشفوا ديزاين اخر. شوفوا ليا هاد الموديل هذا فيه هاد لا كولور، رقم 1 رقم 2. هاد الالوان ما شاء الله. رقم 3 الغوز، وكاين فيهم هاد لا كولور اللي جايه بالغوج والبوردو، وكاين فيهم لا كولور نوار. شو فيهم ما شاء الله 5 ديال الالوان. هانتوما نوريهم لكم هكا بجنب باش يعطيكم اللون. هذا كيجي ميلتي كولور، غادي الارجونتي، هذا غادي الغوز، هذا غادي الغوج، وهذا
غادي البوردو والاخر غادي لو نوار. هذا تا هو البنات. شوفوا معايا الثمن نورمالمون 25 درهم، غادي يبقى لكم غير 20 درهم. وخليوني باش نعطيكم لارتيكل كيفاش دايره من الداخل. كنحاول نوضح لكم جميع التفاصيل على اي ارتيكل بحال كتحلوها نتوما وكتشوفوها نتوما في المحل يعني بعينيكم وكتقلبوها. ها نتوما البنات شوفوا معايا زويون في القبطه د اليد. ها نتوما نورمالو 25 درهم، غيبقى لكم 20 درهم. يعني هاد لي زارتيكل كاملين عطيتكم فيهم ثمن سبيسيال. وكنعاود نذكر عندكم ان كود دو برومو سبيسيال. اي وحده جات للمحل مرحبا بها، اكيد تستافد من الكود برومو. واللي دوزات كوموند باغ انترنت حتى هي اكيد مرحبا. هذا نورمالمون 25 ليكم نتوما كيبقى 20 درهم. وندوزو لدي زوطخ ارتيكل. ندوز معكم البنات لهاد الديزاين الرائع. شوفوا هذا تا هو 25 درهم، غيبقى لكم نتوما 20 درهم. شوفوا معايا لي كولور، ركزوا معايا على الالوان. ما شاء الله بزاف الناس تواصلوا معايا قبل هاد البزيطمات. ياسمين بغينا الجديد في البزيطمات، ياسمين بغينا الجديد في البزيطمات، احنا جبنا ليكم الجديد في البزيطمات. شوفوا معايا هذا 25 درهم، غيبقى لكم 20 درهم. واكيد نعرفكم على البزطام من الداخل. ها نتوما البنات شوفوا معايا تا هو كيجي فيه بوش بسنيسلا، كيجيو فيه هنا بلايصات هكا يقدروا يجيوكم فيهم دي كارت، وكاينين حتى في هاد الجهه هادي. شوف والثمن غير 20 درهم. وندوزو لدي زوطخ ارتيكل. نكمل معكم على ديزاين البنات اللي غيبقاو لكم ب 20 درهم. شوفوا لي هاد الستيل هذا فيه لا كولور موطارد، فيه لا كولور نوار، فيه لا كولور روز مورتاديلا، وفيه لا كولور روج. هانتوما لا كولور روج. ونعطيكم تفاصيل كثر على الديزاين. وبالنسبه للثمن حتى هو غادي يبقى لكم 20 درهم عوض 25 درهم. وخليكم معايا. هانتوما البنات الديزاين ديال البسطام كيفاش كيجي من الداخل. وندوزو لدي زوطخ ديزاين. واكيد مرحبا بكم دائما مع الاناقه والشياكه من ماغازان كونفور اند اليغون. البنات الديزاين اخر هذا داير 30 درهم ليكم نتوما اكيد غيبقى 25 درهم. وشوفوا لي الديزاين ديال 25 درهم كيفاش داير. شوفوا لي كولور. هانتوما هنا عندنا بلو روز، هنا عندنا بلو نوار، هنا عندنا النوار مع الباج والبلون، وهنا عندنا النوار مع الكراميل والبلون، وهنا عندنا البلو. وكاين فيه هاد لا كولور بالغوز الكراميل والبيض. وبالنسبه للثمن كيف قلت لكم غيبقى لكم 25 درهم. وخليكم معايا اكيد باش نحلو لكم وتعرفوا عليه كثر. شوفوا معايا هضره فيه هنا كاينه طرطاقه على حساب بلاصه ديال لي بورت كارت، على حساب لي كارت. شوف وكاين هنا بوش عندنا بالسنسله. وهاد الديزاين البنات راه فيه جوج ديال لي ديزاين، فيه هذا اللي شفتو وفيه هذا بجوجهم نفس التفاصيل من الداخل، ولكن كاين الاختلاف على برا. هذا فيه نوار، فيه الغوز، وفيه هاد لا كولور غري، لا كولور غريز، وفيه لا كولور بوردو. وكيف قلت لكم الثمن البنات غيبقى لكم 25 درهم عوض 30 درهم. وندوزو لموديلات اخرين البنات لهاد الديزاين الرائع اللي بزاف منكم كنتسول على بحال هاد الموديل. كان عندنا ديزاين كيشبه ليه، مي هذاك فيه غير جوج سنيسلات ولكن عرض من هذا مجموع عليه، ولكن فيه 3 ديال السنيسلات كيف كتشوفوا. والالوان فيه لا كولور بلو، لا كولور روز كلير، وفيه هاد لا كولور غريز، والغوز فيشيا، ولا كولور نوار. شو فيه 5 ديال الالوان. والثمن البنات هذا غيبقى لكم 25 درهم عوض 30 درهم. وندوز معكم ديزاين اخر. شنو مازال ما وريتكمش في هاد الطاج هادي، في هاد الطاج هذا هاد الايطاجير. شوفوا معايا هاد الديزاين داير 45 درهم، ولكن ليكم نتوما غيبقى 40 درهم. هذا تا هو فيه هاد البارتي هادي بورتفوي، وفيه هاد البارتي هنا شو كيجي فيها كابوش
كيتسد على هذا الشكل. وبالنسبه للالوان فيه هاد لا كولور روز، بلاتي نحطو هذا مزيان نحيدوه كاع باش ندوز لكم لي زوطخ كولور. فيه هاد الكري بارد، فيه هاد السيال، فيه الفيشيا وفيه النوار. فيه 5 ديال الالوان. وكيف قلت لكم الثمن غيبقى لكم 40 درهم عوض 45 درهم. وندوز معكم الموديل اخر اللي هو هذا داير 35 درهم. موديل اكثر من رائع، زوين بزاف، عجبني هذا الستيل. وهذا كيجي هكا طويول. شو كاين الاختلاف اليوم في البزيطمات البنات. فيها البارتي بالطرطاقه وفي هاد البارتي هادي كبيره ما شاء الله، راه ما تهزي فيها. شوف على حسب لي كارت. هذا البنات الثمن نورمالمون داير 35 درهم، غيبقى لكم ب 30 درهم. كنعطيكم اثمنه ما كايناش البنات، اثمنه حصريه وسبيسيال ليكم. وبالنسبه للالوان في البوردو اللي وريتكم، في النوار، في الدوغي، واو في الدوغي. خليكم معايا عرفتوا الالوان يا سلام. في البلو وفي الغوز وفي الارجونتي. عرفتي الدراري كيلعبوا على برا داروا ليا عرفتي راسي ما قدرتش ما عرفتش نركز في الفيديو. من كيجيوك الاصوات في ودنيك ما مولفاش نصور هكا، ما عرفتش يعني. كاين ما شاء الله بزاف البنات كنعرفهم في يوتيوب، واخا كتكون حداها علام ديال الناس والناس داخله خارجه وكتصور والامبيونس ما شاء الله عليهم. كنحاول نكون بحال هكا ونصور يعني في لومبيونس، ولكن باقا ما تمكنتش 100%. باقا مبتدئه باقا ما تمكنتش يعني نقدر نصور في جميع الاجواء. هذا اللي كنسميه التمكن، يعني هادو كنسميهم محترفات في التصوير وفي الفيديوهات ما شاء الله عليهم. المهم البنات نكمل معكم وندوزو لديزوطخ موديل. ما شاء الله عرفتي التشكيله ديال اليوم كبيره ومتنوعه وزوينه وفيها اثمنه مناسبه. يا البنات شوفوا بزاف منكم اللي سولوا على هاد لي موديل اللي كيجيو هكا طويولين. هادو كيجيو خطيرين في اللبسه، كيجيو يعني راه فيهم السمطه الطويله ديالهم، كيتلبسوا هكا جرب، كيجيو فيهم تليفون. هادو راه لا فورم عريضه، حيت كنا ديجا جبنا لكم هادو راه عرض منهم، حيت بزاف كانوا كيقولوا لي ياسمين واش هاد الموديل يجي فيه التليفون. وكانوا دي جونغ ديال التليفونات اللي كيكونوا عراضين ما كيجيوش في هاد الديزاين. مي هاد الديزاين وهاد الديزاين راهم عراض. فيهم ما شاء الله العرض بزايد. هذا نورمالمون دايرين 55 درهم، غيبقاو لكم 50 درهم. فيهم 3 ديال الالوان. فيهم هاد لا كولور هادي اللي كتجي بالغري، الغري هذا نورمالمون غري ياك، بالغري والفير ياك. وكاين هاد لا كولور بوردو، وكاين فيهم لا كولور بلو، وكاين هاد لا كولور مارون، وكاين لا كولور نوار. كيف قلت لكم كيبقاو 50 درهم. وكاين هاد الشكل الثاني اللي كيجي بالسيميلي كوير. هادو كيجيو بهاد الكاليتي هادي امبيرميابل. هادو كيجيو بالسيميلي كوير، فيهم لا كولور نوار وفيهم لا كولور كراميل وفيهم هاد لا كولور نيود كلير، فيهم الفونسي روز فونسي وفيهم الغري. وهادو اكيد تا هما راه فيهم السنطه الطويله ديالهم. وكيف قلت لكم الثمن غيبقاو لكم 50 درهم. بلاتي نحل لكم هنايا باش تاخذوا فكره اكثر. هنا كاين دي بوش، وهنايا خليكم معايا باش نوريكم. هانتوما البنات هنا كاين دو بوش وكاين بلاصه لي كارت. نشوف لكم حتى الديزاين الثاني كيفاش داير من الداخل باش تاخذوا فكره. البنات هذا حتى هو فيه هنا بوش، وفيه هنا بوش والسميطه الطويله ديالو، وفيه هنا بوش. الدوبلور ديالو كيجي بحال هكا. وكيف قلت لكم الثمن كيبقاو لكم 50 درهم، وفيهم لوينات زوينين واكيد الثمن زوين. وندوزو الموديلات اخرين. ندوزو لهاد الديزاين هذا. هذا راه فيه لوينات حتى هو زوينين. هذا نورمالمون 35 درهم، غيبقى لكم 30 درهم. فيه لا كولور كراميل، فيه لا كولور بوردو، فيه هاد لا كولور موف، فيه لا كولور نوار، وفيه هاد لا كولور روز. هذا غوز كلير
هنا ما عرفتش علاش هنا في الفيديو جاني كلاغ على اللون ديالو شويه. شو لازم نجيبو ها نتوما هادي هي لا كولور. شو دابا كاين فاس كيعطي شويه الاضاءه ملي كيكون شي لون كلاغ كيمشي اللون في مره. هذا كيف قلت لكم البنات غيبقى لكم 30 درهم عوض 35 درهم. وندوز معكم الموديلات اخرين ودائما مع الجمال والرقي والاناقه وداكشي. شوفوا لي البنات هاد الديزاين هذا شي حاجه واو حتى هو بيست فور يو. هذا الثمن ديالو 55 درهم غيبقى لكم 50 درهم. فيه هاد الحله هادي وفيه لابارتي اللي كتجي بالسلسله. شوف وهذا راه فيه البوندوليير. ها نتوما البوندوليير ديالو نحلو لكم اكيد باش تاخذوا فكره على كيفاش كيكون من الداخل. ها نتوما البنات هاد لابارتي د السلسله راه فيها حتى بلاصه لي كارت وكاين هاد الحله هادي بالطرطاقه ديجا وريتها لكم. وبالنسبه للالوان فيه لا كولور بوردو فيه لا كولور روز. شوف بلاتي يمكن لا كولور بوردو ها هي هادي لا كولور روج هادي هي لا كولور بوردو وفي لا كولور نوار. هادو هما الالوان اللي فيها البنات. ندوز معكم الموديل اخر اللي هو هذا اللي الثمن ديالو هنا نورمالمون 40 درهم غيبقى لكم 35 درهم. هذا متوفر في لا كولور كراميل. هذا كيجيو فيه هكا جوج سنيسلات كيجي فيها الديزاين هكا في الكراميل كيف قلت لكم في لا كولور غريز في لا كولور بلو في لا كولور نوار في لا كولور بوردو وفي هاد لا كولور روز. شوفي ما شاء الله 6 ديال الالوان. والثمن اكيد غيكون ثمن زوين ليكم. كيف قلت لكم غيبقى لكم 35 درهم. نعطيكم تفاصيل كثر على كيفاش كيجي البسطام من الداخل. مع البنات كيجي عندنا هنا هاد البوش بالسنسله فيه دو بوش وسنيسله وكيجي هاد البوش الثاني اللي فيه هاد البارتي د لي كارت وهنا دو بوش كبارين. شوف والثمن غير 35 درهم. وندوز معكم لتشكيله اخرى ودائما مع تواشا وداكشي. هاد الحلقه سبيسيال تواشا. واكيد ما تنساوش تخليو لي لي كومونتير وشنو بغيتو في لي فيديو الماجيين. شوفوا بزاف منكم اللي طلبوا مني البزيطمات انا جبت لكم البزيطمات. وكاين واحد الحاجه غتعجبكم بزاف يعني ما شاء الله بزاف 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 ديال الناس طلبوا منا لي صابو ديال الرجال. يعني هاد العام والعام الفايت بزاف ديال المتتبعات ولا كليون اللي كيجيو عندنا المحل العيالات الرجال بغينا لي صابو ميديكال حتى للرجال. ومالغري كو ما كنديروش للرجال كنديروهم هكا في لي بانطوف ولا كلاكيت فقط. حنا ولينا كنديروهم. المهم داكشي ما محسوبش. حنا دخلنا دابا في المحسوب. ان شاء الله غيكون عندنا فيديو ان شاء الله ورا هذا غيكونوا فيه لي صابو ميديكال بوغهم. يا الله باش تعرفوا انا ماشي غير كنجي نقول لكم خليو لي لي كومونتير شنو بغيتو نجيبو لكم حيت لي كومونتير ديالكم كنعرفوا شنو الطلبات اكيد ديال الزبونات ديالنا والمتتبعات ديالنا وكنحاولوا دائما نلبيو الرغبات والطلبات. معكم البنات الديزاينات زوينه اكيد وثمن زوين. هادو بثلاثه البنات شوفوا فيهم 35 درهم غيبقاو لكم 30 درهم. نعطيكم كل زواقه الالوان اللي متوفره فيها. كاينه هادي فيها البلو سيال. شوفوا معايا الالوان يا سلام. لا كولور روز لا كولور نوار بلاتي باقا ما جاتش نوبسك. لا كولور بوردو او لا كولور غريز. شنو مازال باقي شي لون عندنا هنايا كاين لا كولور روز. هادو هما الالوان ديال هاد الديزاين. نعطيكم تفاصيل اكثر على الموديل. شوفوا معايا البنات كتجي فيه هنا هاد الحله هادي فيها بلاصه لي كارت وهاد البارتي هادي حتى هي فيها بلاصه لي كارت وكيجي هنا بوش صغير بالسنسله لداخل. هذا 30 درهم البنات والله الا ثمن جد مناسب غير اللي ما بغاتش تبرع مع كونفور اليغونس. فندوز معكم لي زوطخ ديزاين. شوفوا معايا البنات ديزاين ثاني هادشي. شوفوا هاد النجيمات بالالوان وكتجي فيه هاد الشوشيه هكا. هذا تا هو متوفر فيه لوينات زوينين فيه لا كولور روز فيه لا كولور كراميل فيه لا كولور بلو. واو يا سلام. شوفوا لا كولور بلو
فيه هاد لا كولور موف، فيه لا كولور غريز، وفيه لا كولور نوار. شوف هادو هما الالوان ديال هاد الديزاين، ونعطيكم تفاصيل كثر على الموديل. كيف قلت لكم البنات شوفوا معايا البسطام كيفاش كيجي من الداخل، حتى هو في بلاصه لي كارت وبلاصه الصرف وبلاصه الوريقات قولي خاص غير الفلوس. وندوز معكم الموديل الثالث اللي هو هذا حتى هو غيبقى لكم بنفس الثمن 30 درهم، فيه لا كولور مارون. المهم راه نفس لي ديتاي لداخل، هادو بثلاثه البنات كيف شفتوا، والالوان هذا فيه الغوز كلير، فيه لا كولور موف، فيه لا كولور نوار، وفيه لا كولور بيج و لا كولور غريز. هادو هما الالوان اللي متوفرين في هاد الديزاين. وندوزو لديزاين اخر وخليكم معايا. كاين دي شوز هكا تا هما زوينين، اكيد غيعجبوكم. كيف قلت لكم البنات كاين دي شوز هكا، هادو تا هما جبناهم ليكم، دي تريك هكا على حساب كم عارفين، يعني الماكياج، لي برودوي كوزميتيك، دي تروس زوينين. هادو تا هما هكا سيميلي كوير، متوفرين في لا كولور نوار، في لا كولور بلونش، لا كولور روز. وشتو النوار كاين هذا اللي كيجيب هاد الميلونج فونسي، وهذا كيجيب البيج كلير، هذا كيجيب بهاد لو جون. شو ابار هاد الميلونج، حيت هاد الميلونج ديال لي كولور فيغ روج بلون بان لي فيهم بجوج، يعني لا ديفيرونس اللي كاينه هو هاد لا كولور اللي كتجي هنا كلير وهنا فونسي. هادو البنات نورمالمون 30 درهم، غيبقاو لكم 25 درهم. وكاين هاد لي تروس بينك بينك لا بينك انا كنتسنى غنشوف شاك كولور فيه لون، ولكن هما داروا بينك على حساب هاد لو روز. هذا تا هو غيبقى لكم 25 درهم. بلاتي نحلوهم تا هما ونكتشفوهم، علاش لا. ها نتوما البنات تخص من الداخل حتى هي بان لي هنا لا كيحسب لي شويه بلاصه لي كارت. جاني هاد التكماج بحال فيه بلاصه لي كارت. ها نتوما تخصوا في هاد القبطه هادي من هنا، وندوزو للديزاين الثاني تا هو نكتشفوه. ها نتوما البنات الديزاين الثاني. المهم هادو دي تريك زوينين، شي حاجه كيوت وفيمينين. باقي ما كملتش مع لي تريك، باقي شي حاجه بسيطه، باقي شي 3 ولا 4 الموديلات تا هما نوريهم لكم. معكم البنات هاد الديزاين، قلت لكم حلقه سبيسيال ديال التواشا. شوفوا معايا النايس داي ان شاء الله، علاش لا، كاع نهاراتنا يكونوا زوينين. هادو بزيتمات هكا بالسيليكون، تيك توك، عشاق تيك توك. على فكره البنات راه عندنا حتى في تيك توك، عندنا كونط في تيك توك تا هو بلو نون دو كونفور اليغونس. الناس اللي عندهم مع التيك توك راه حنا حاضرين معكم في التيك توك مع الفيديوهات ولا زارتيكل. هانتوما البنات لا كولور فيغ، لا كولور بلو سيل، روز فوشيا، روز كلير والغري. وبالنسبه للثمن هادو كيبقاو لكم حتى هما 25 درهم عوض 30 درهم. وندوز معكم الحويجات اخرين، باقي ما ساليتش من التواشا. معكم البنات لهاد لي تريك ديال البنيتات والوليدات الصغارين. هادو متوفرين في لا كولور بيج، في لا كولور روز فوشيا، في لا كولور فيغ، في لا كولور بلو وفي لا كولور نوار. فيهم 5 ديال الالوان. نعطيكم تفاصيل كثر على الديزاين باش الدراري الصغار ما يتقلقوش منا اليوم. كيف قلت لكم حتى حد ما يبقى معنا بلا خاطر. نعطيكم تفاصيل كيف قلت لكم على الموديل. شوفوا كيجينا بوش كبير، هنا بوش هنايا هكا محلول، وهنا بالطرطاقه بوش صغير بالطرطاقه ونونو سيريلا، وغير 50 درهم 50 درهم. ارتيكل زوينه فرحوا بها وليداتكم، سواء وليدات سواء بنيتات. كيف شفتوا راه متوفر فيهم لوينات ديال الولاد وديال البنات. منكم كيسولوا على هاد لي جونغ هادو ديال لي ساك، شو اللي كيجيو سواء في الخلف، يعني سواء كتلبسيه في الظهر سواء كتلبسيه هكا في الكسف من القدام. جو بونس فهمتوني. تنحط لكم ان شاء الله التصويره ديالهم ملبوسه، ماشي في الفيديو حيت باقي ما صورناهمش. نحط لكم ديك الساعه في شي بوست
متوفرين في النوار في البلو. هادو نورمالمون 100 درهم، غيبقاو لكم البنات 80 درهم. وفيهم حتى لا كولور فير فونسي فير بوتوي، وكاين فيهم مازال حتى لا كولور روج ولا كولور طوبي. وهادو ارا ما تهزي فيهم كيف كتشوفوا بوش هنا في الخلف، وكاين دي بوش هنايا القدام جوج وعاد البوش الكبير. والكاليتي ديالهم كتجي امبيرميابل، والثمن غير 80 درهم. وهاد الزاز يا لالا غير 50 درهم. وحتى هنا اكيد غنقول لكم بسلام عليكم. تهلاو لي في راسكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، وهذا الفيديو ان شاء الله غيكون تشكيله رجاليه يا لالا مع لي صابون ميديكال بوغهم. يلا هو وكتبوا لي شنو بغيتو مازال تشوفوا في لي فيديوهاتنا وفي المغازان اكيد. ومرحبا بكم، السلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله على خير في فيديو اللي قلت لكم.